طيب انا كنت في المكشوف يامس وطرقها كانت اللي انا اول حد اللي فيه من الخلوق اللي انا اول حد اللي فيه المكشوف قال لي اخوك فلان قال لي بقي قلت له والله اللي قلت له بقي بعد كان قلت له معي المكشوف وبقي قال لي ايوه ما عندك شي من اخبار بقي قال لي خلق لي مهاراتي قلت له والله اللي قلت له سلمت لاخالتي ما اصبح قالت لي بقي فيها مهارات وفلان بشيء اللي هو محمد لمي خويا مرحوم يوم ايه وقال لي قال لي لقاش حالا انه جابوه في الطابل انه جابوه في الطابل قال لي ما معطوب شو معطوب شدي قال لي خابطوا اثنان خابطوا واحد في بوليس فلان ما اعرفه خابطوا بعماره بالجريمه والخاتي كان معه هون معه شو جيت تلبني كنت بدال مني قال لي فلان كان معه حالي قال لي مشي عني هو قلت له فلان تلبني رجال حالا قال لي بلونه بالضبط معطوب وميزو لي خلاص لي مين هو المعطوب حق تلبني فلان قال لي ومشى جالس وجا للضبط قال لي والله لا فلان قال لي رايحون معطوب ورق قال لي راينا جايين بامبيلانس ماشي فيه قال لي بالضبط اخر هو لين الخبر ما اجبر حد يمشي بيه قام يحب يبين الناس وقطاح لين طاح جبر واحد يربدو حتى انه لين يربدو ما جبر شيء يدير بيه هذا قام يسوي شاي قايل انه هو يفوزوا بيه صار طب ولين جا للطب اجبر الطب بعدين ما خلاه قاي يخش لانه الطب ما خلاه يخش ولين خش هو قام سكين قاعدين من بعد انه مش منه شيء قدام من عند البيت المخبوط فيه يلين الطب خير الخاتي اللي مشاو عادوا قالوا انه هو داري يجيب لنا اخبار فيه اجبرنا عاتب على الدم قام يقص قام سالب قطرات الدم ماشي معاني دخل بالطب قالوا قطعنا ولا شيء ذاك ماشي عرف انه ما تم ويم جابوا لي خش لي قال لي والله اذا راي مو معطوب مخبوط وعماره وانا معايا والدي وما شو طيب ولا قلت لك كل شيء نفس الوقت انا طالب حاله بالعداله حق دوله نقتل دم بارد مرزاني وهو معدل شيء داروا العدالة داروا العدالة حق المنادم اللي قتل سيادة المنادم حق بعمارة متعمد إليه يراعي فيه هو أنا ساكن الحق أنا عندي العمارة وعندي العمارة نخبط لها راعي حالا في تليفوني وصورتي وراعي عندنا هون حالا واللي خاف وصورتي وعندي وراعي عندي هون حالي ونعرف ذاته ونعرف بس داره ونعرف مني ساكن ونعرف أصلي جاي مني شنو أنا عندنا من سنتين الأولى بنا نودو شاكين النجس عليه يمشي بيه وعدل التشريح يعدل التشريح وليه يمشي بيه صناعه عدل التشريح وتقبل العدالة مجراها والثاني الودم اللي معنا شاكين عارفين بالنهاية وضع القدر وخطع وراي خرق الودم اللي كراي خرق فرقنا نحن معنا ساكين معنا ساكين على حقنا هم اللي شاكين حتى